عليكم ورحمة الله وبركاته. رانا في بلجيكا وبالضبط في مدينة موكرون البلجيكية، متجهين إلى مدينة مينا البلجيكية. مشاهدة ممتعة للجميع. المدن البلجيكية ربي يبارك ما شاء الله قمة في الروعة والجمال، يعني صراحة أنا بالنسبة لي أنا شخصيا يعجبوني. يعني زرت شحال من مدينة هنا في بلجيكا صراحة، يعني c'est magnifique magnifique نتاع ال magnifique. إن شاء الله خوتنا اللي راكم في اوروبا تجوا تكتشفوا مدينة بلد بلجيكا، يعني المدن البلجيكية هم كثيرة، يعني كيما بروكسل، كيما ولفيك البلجيكية، كيما شارلوروا، كيما هي كاين بلايص جيت وين اللي يتكلموا اللغة الفلامينية، هذوك شوية des racistes معروفين يعني في بلجيكا، عنصريين فوق اللازم بعد.